Salam alaikum, paragraphe 2, égalité de deux fonctions numériques. Donc, f est égal à g, la fonction f est égale à la fonction g, équivaut à d de f est égal à d de g, et l'expression de f de x est égale à l'expression de g de x, quel que soit, ou pour tout x appartenant à domaine de définition d de f ou là d de g. Donc, première condition, عاد كندوز لا دوزيام كونديسيون. دونك هنا نقدر هذا نسميه ان، ماشي نقدر هذا لا كونديسيون الاول، عاد كنمشي نحدد لا كونديسيون الثاني. الا مشيت حددت دومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون اف وحددت دومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون جي ولقيت بان دي دو اف ديفيرون دو دي دو جي، راه ما غنمشيش نحدد نبين هذا. واخا تكون عندي اف دو اكس ايكال جي دو اكس ديك الساعه، راه اف ديفيرون دو جي. دونك ضروري يكون عندي لا كونديسيون الاول بعدا فغي باش ندوز دوزيام كونديسيون. عندنا هاد اكزرسيس 2 غنمشيو نطبقوا عليه. اسكو اف est égal à g dans chacun des deux cas suivants. Donc عندنا 1 f de x est égal à x moins 1 وعندنا g de x est égal à x au carré moins 1 sur x plus 1. Donc اول كونديسيون غنحدد d de f وغنحدد d de g. نمشي ناخذ هاد لا فونكسيون هادي f de x. f de x, donc la question 1, f de x est égal à x moins 1. Donc domaine définition ديال هذه أي عرفتوها كاملين، d de f est égal à علاش f est une fonction polynôme. donc كتبان لينا البروميير كا. نمشي ناخذ دابا d de g. عندنا la fonction g de x. Donc g de x est égal هي x au carré moins 1 sur x plus 1. Donc هذه كتبان deuxième cas. برافو عليك. Donc d de g اش كيساوي l'ensemble ديال x appartenant à R tel que x plus 1 différent de 0. Donc est égal x appartenant à R tel que donc x différent de moins 1. وهذه شنو قلنا تعطينا هي r sauf ماذا لو نومبر موان 1. دونك بلي زانترفال واخا ماشي ضروري ولكن كنركز عليها باش نعاودو نضبطو داك المفهوم كذلك. من موان لانفيني موان 1 اونيون موان 1 جوسكا ماذا بلس لانفيني. دونك كما كنلاحظوا هنا دي دو اف ايت ايغال ار وعندنا دي دو جي ايت ايغال هي ار sauf ماذا le nombre moins 1. On a d de f différent de d de g, alors f différent de la fonction g. بلا ما نمشي للدوزيام او دوزيام كونديسيون. دونك première كونديسيون خصو تيكون عندي بعدا d de f est égal à d de g. عاد كنمشي نفيريفي لا كونديسيون الثاني. بالنسبه لا كيسيون 2 عطاونا سيدي f de x est égal 1 sur x moins 1 sur x plus 1. Donc domaine de définition ديال هاد لا فونكسيون f. دونك هادي تقول لي هادي بوحدها وهادي اشنو غادي ندير في هاد لوكا هادي. دونك x appartenant r وكندير عليهم كاملين. دونك واش كتبان لك البروميير كا اللي هي دي دو اف او اف دو اكس كتساوي بي دو اكس؟ لا. هادي واش كتبان لينا الدوزيام كا هي بي دو اكس سور كيو دو اكس. دونك اشنو غندير هنا x dénominateur différent de 0. دونك هاد اللي في التحت ما كنسولوش الفوق x différent de 0. اي نمشي دابا للثانيه. هادي واش كتبان لينا الاولى؟ لا كتبان الثانيه بي دو اكس سور كيو دو اكس. alors x plus 1 différent de 0. دونك اشنو غادي نعطينا هنا l'ensemble des réels tel que x différent de 0 et x différent de moins 1. امور بسيطه. دونك كتساوي شنو حيدنا حنا من ار هنا دابا؟ حيدنا اش دينا ار؟ حيدنا منا 0 وحيدنا منا موان 1. دونك ار sauf ماذا لو نومبر موان 1 0. دونك اشنو مازال؟ نمشي ناخذ لا فونكسيون جي دو اكس. جي دو اكس اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا هيا دونك 1 sur x فاكتور ديال x plus 1. دونك 1
sur x facteur de x plus 1. d de g كتساوي l'ensemble des x appartenant à L. هذه ديما كنكتبها. عاد نشوف لا فونكسيون جي شنو من كا عندي. دونك عندي دوزيام كا بي دو اكس سور كي دو اكس. دونك غناخد كي دو اكس اللي هو اكس فاكتور ديال اكس بلس 1 وغندير ليه ديفيرون دو زيرو وغنكمل. لا سوليسيون ديال هذه الا درتي ديفلوبمون هنا غتعطيك اكس او كاري بلس اكس. دونك خصك دلتا صعبتي عليك الامور. هنا غنخدم بلا بروبريتي ا فوا بي est égal à 0. Donc d de g est égal. Donc x appartenant à R tel que donc x différent de 0 ou x plus 1 différent de 0. Donc est égal x appartenant à R tel que x différent de 0 ou x différent de moins 1. Donc اش غتعطينا برافو عليك R sauf ماذا لو نومبر موان 1 هي 1. دونك إلا لاحظتو الدومين ديفينيسيون ديال الأولى مع هاد الدومين ديفينيسيون ديال الثانية دونك تساوي. دونك d de f est égal d de g. أنا الكونديسيون الأول حددتو. مشي دابا عطاني الفو فيغ باش ندوز للكونديسيون الثاني. كونديسيون الثاني اما نمشي من اف دو اكس نلقى جي دو اكس ولا نمشي من جي دو اكس نلقى اف دو اكس. كنرجع دابا لدو بحال هادوك لي كيستيون اللي كيقول لك فيريفي. دونك اف دو اكس كتساوي 1 سور اكس موان 1 سور اكس بلس او جي دو اكس كتساوي 1 سور اكس فاكتور ديال اكس بلس 1. دونك اللي ساهله ليا هي نجي من اف دو اكس ونوصل جي دو اكس. علاش؟ حيت العمليه بسيطه غنوحد غير المقامات في هذه الحاله ديال اف دو اكس. دونك غنمشي من اف دو اكس في الكونديسيون الثاني اف دو اكس سي ايغال شحال كيساوي 1 سور اكس موان 1 سور اكس بلس 1. دونك est égal 1 fois x plus 1 1 fois x plus 1 نمشي مرحلة بمرحلة x plus 1 moins donc x fois 1 ولا 1 fois x sur ماذا x facteur ديال x plus 1. donc est égal عندي x facteur de x plus 1 1 fois x هي x 1 fois 1 هي 1 moins 1 fois x اللي هي moins x. donc est égal غتعطينا x فاكتور ديال x بلس 1. دونك x غتمشي لينا مع هاد x هادي غيبقى ليا. وشنو هي هاد لا فونكسيون هادي؟ هي لا فونكسيون g de x. دونك est égal g de x. دونك لا فونكسيون f est égal لا فونكسيون g. سالينا هاد لا فيديو هادي.